لست مثاليا، لكنني أعترف بذنب اقترفته. أعتذر عن أخطائي وإن تكررت، وأقول الصدق وإن كان في غير صالح. لست مثاليا، لكنني صديق حقيقي. لم أغدر أحدا يوما، ولم أشكك في نوايا من هم حولي. لا أرتدي أقنعة أبدا. يعجبني وجهي الواحد في كل الظروف، وإن كان سببا في معظم مشاكلي. لكنني أرفض أن أتلون من لون لآخر لأرضي الجميع. لست مثاليا، لكنني لم أتدخل يوما بخصوصيات غيري، ولم أكشف عيوب أحدهم للآخر، ولا أكشف جرحا لشخص، ولا أتسبب ببكائه أو حزنه. لا أظلم، ولم يحدث يوما أن تحدثت بشيء قاصدا المضرة. لست مثاليا، لكنني أحاسب نفسي قبل أن أحاسب الناس. لا أنصح أحدا أمام الغير لأحرجه، ولا أتباهى بما أملك أمام آخر فأكسره. لا أبرر الخطأ أيا كانت الظروف، ولا تتغير كلماتي تبعا لمصالح الشخصية. أضع رأسي على وسادتي يوميا، معلنا بدء المحاكمة بمبادئ ثابتة كشمس لا تنطفئ وإن غابت، وقمر وإن لبدته الغيوم يبقى دليلا. ولا أنام إلا وقد أنصفت غيري تماما كإنصافي لنفسي. لست مثاليا، لكنني حقا أسعى لذلك مع كل عيوبي وأخطائي وزلاتي. أروض نفسي كجواد هائج، وأقلمها كشجرة ثائرة، أطور منها كطفل يحبو حديثا، أعاتبها عتاب العاشقين، وأعاقبها عقاب المذنبين. أرسم لها خطوط المثالية، فإن تاهت يوما ستعود لذات الطريق التي رسمته لها، لأن نفسي هي أغلى ما أملك.